السلام عليكم متابعين مجمع الياقوت الفساتين، الموديلات والقياسات الجديدة. القياسات 42 لحد 52، 42 52، خامة الدرجة الأولى. هذا يجي موديل به أربع ألوان، خمس ألوان يجي، خمس ألوان يجي به. هذا اللون الأبيض، هذا الزيتوني، سحاب وحزام وكسرات، هذا الوردي وهذا البرتقالي. سعر القطعة 25,000. هذا الموديل الثاني السادة، يجي جيوب بالصدر، جيوب خرطة، ألوانه الكابوي الوردي، نفس السعر هم 25,000. قياسات 42 52. مجمع الياقوت بغداد الجديدة، ركن مول بغداد، مقابل أفران الفراشة. هذا الأسود مالته، قياسات 42 52. السلام عليكم متابعين مجمع الياقوت الفساتين، الموديلات والقياسات 42 52. سحاب بالظهر، حزام، يجي كسرات، كلوش، الفستان كلوش. سعر القطعة 25. هاي أربع ألوان بي، هذا السمائي وهذا البيجي أو البصلي. هذا الموديل الثاني. هم نفس الفصال تقريبا، هم قياسات 42 52. سعر القطعة 25 فقط. عند مجمع الياقوت بغداد الجديدة، ركن المول، مقابل أفران الفراشة. خدمة توصيل بغداد وجميع المحافظات. هذا اللون الزيتوني، مو أسود، زيتوني. هذا اللون البصلي. سعر القطعة 25، توجد خدمة توصيل. السلام عليكم متابعين مجمع الياقوت. وصلت لنا الفساتين الصيفية، الخامة الدرجة أولى، التركي، قياسات 42 لحد 52، 42 52. في هواي موديلات ألوان. سعر القطعة 25. شي روعة، جماله حلو، الخامة الدرجة الأولى. هذا البنفسجي. هلا ونبههم على الردان مالته، يصير الردان مالته باف لاستيك. هاي هذا الموديل الثاني مالته. هذا الموديل الثاني. فستان يصير خرطة بالخصر، جيوب، جيب عندك هنا جيوب. سعر القطعة هم 25. الألوان مالته هذا البيجي، الوردي، هذا لون الكابوي. شغل مرتب، خامة درجة أولى. خلي اشوفهم بس، يشوفون الموديلات علاوي. التنبيته مالته خلي اشوفهم. الفكرة مالته يجي مقفل ناعم باعو، اللبسة مالته تصير منبتة، لبسة حلوة، موديل جديد. قياسات 42 لحد 52. سعر القطعة بيش؟ 25. العنوان بغداد الجديدة، مول بغداد الجديدة، ركن المول، مقابل أفران الفراش. هذا البيجي وهذا الفستقي. خدمة توصيل بغداد وجميع المحافظات، زورونا.